أجدية. واش؟ تعرف سناء؟ وين سناء هذه؟ تاع الأكول. طفلة، فركت لي الناصروس راها داخل في القشر. فركت سناء بويا. وراها. هاي ثم. هذه. يا تلبيش، هذيك الورقة الصفراء اللي مكتوب فيها كتيبة كحلة. مالا هذه؟ هذيك هي. هاك. لا لا، رجعها للقجر، قال نحوس نعرف راها كاينة ولا ما كانش. قلت لك يا جدي، مالا تلاقيت اليوم مع سناء. طلع الطامة اللي هي شايفونا، امسح بها الكارو راه مضبب، امسحوا امسح جيهتك. ها نقول نقيها تولي جديدة. ها واش ودرك؟ هيا لاباس، اوصفها الكارو تقول ولا عاشدي. هيا قعد ادخل tranquille واسكت عليني. سناء بويا وديك الذر. أجدية، راك عارف سناء اليوم وش قالت لي؟ وين قالت لك قبل؟ في الساحة. تدخل اليوم، وش راه عندنا اليوم في الشهر؟ اليوم وش عندنا؟ لا، اليوم 22. لا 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 لا، قداه عندنا العام في الشهر؟ عندنا 12 شهر في العام، وغدوة راح عيد ميلاد نتاع سناء. اودي مثل المصيبه، انا دوك فاهم دير. ادخل، وش قلت لي؟ راه هنا فتحت لك في vélo ولا في moto؟ لا لا، حاب نشري لها cadeau. لل vélo؟ لا لا، لسناء. هات اعطيني قرعة الماء. وراها. زيد اقفل الخيط تاع صباطك، راه مش معقول زين. لا لا، مقفول زين، حق راسنا علمتني كيفاش نقفل الرباط نتوع الصبابط. أب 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 أب. اسمع اسمع، ادخل اعطيني 5 دقائق نكلم ابويك ودوك نتفاهم معاك. سناء ابويا دق الذر. الو. المبروكة. واش بوي؟ تلوين سناء هذه اللي رايح يحكي عليها ابنك. سناء؟ ايه، انت طالق ابنك في l'école، طالبه يقرا ولا طايق يشتري في سناء انا. ايه سناء، ايه، وش بيها؟ وش بيها؟ هاو يشتيها. دوك انا نقعد نربي انا في ابني وزيد نربي بن بني وبن بن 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 بني ورايحه الحيه وداخله في بعضها بعض والله. يا بوي راك ماكش فاهم، ماكش فاهم. مانيش فاهمه، هيا فاهم جدي. يا سناء هذه راها المعلمة تاعو وراح تشتيه كي عاد قراي هو يشتيها ثاني. المعلمه نتاعو؟ ايه. هي صح صح. انت لاه ما تقولش المعلمه سناء؟ جبت لي دور سناء. حق راني كنت راح نفهمك، انت لقى صابتني. هيا معليش، وكعات الحية هكذا معدولة وزينة وانت قراي والمعلمة هذه تشتيك، مال ال cadeau نتاعها عليا. أجدية. واش؟ شكرا. ها عفوا، نسي سناء بويا هذه سناء ربي دخلتنا في حيط من صباح ربي ياسي.